السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. معكم محمد اسم الساري، كنتمنى تكونوا بألف خير. اليوم إن شاء الله غادي نكملوا الكور ديالنا لي زانتيغرال سامبل. دونك كنا وقفنا في آخر سيكسيون هي لي كالكول انتيغرال. بالنسبة يعني غادي نقول لكم بلي هاد السيكسيون هادي هي يعني الفقرة اللي مهمة في هاد الكور هذا كامل. دونك هي الكالكول انتيغرال. علاش؟ حيت في هاد الكور هذا لو بي ديالو يعني الهدف ديالو هو أننا نتعلمو نحسبو لي زانتيغرال. دونك هنايا تقريبا لي ميثود كاملين مجموعين في هاد البارتي هادي، بحال باغ اكزومبل لي بريميتيف دو فونكسيون يو جي اللي ديجا شفناهم في البكالوريا. عندنا انتيغراسيون باغ شونجمون دو فاريابل باغ بارتي، انتيغراسيون دي فونكسيون راسيونيل اللي يعني اول مره غادي تشوفوا هادو، وغادي نشوفوا عاود لي زابليكاسيون. دونك نبداو بالبروميير بارتي بريميتيف دي فونكسيون يو جي. غنعملو هنا واحد رابيل لداكشي اللي شفناه في البكالوريا. دونك الانتيغرال يو بريم سيغ يو يساوي لك الالين د لا فالور ابسوليت يو. L'intégrale u prime exponentielle u اللي هي exponentielle u constant. L'intégrale u prime u à la puissance alpha اللي u à la puissance alpha plus 1 sur alpha plus 1 بحيث ديك alpha سيكون ديفيرون de moins 1. L'intégrale u prime في الكوسينوس ux égale sinus u. عاود بالنسبة إلا كنا في u prime في sinus عاود كتبقى ناقص في الكوسينوس. دونك هنا إلا كنا l'intégrale u prime إلى 1 plus u au carré égale arc tangente u. L'intégrale u prime la racine carrée de 1 moins u carré arc sinus. L'intégrale de moins u prime sur racine carrée de 1 moins u carré égale arc cosinus. دونك هذا كان عبارة عن واحد غابي مزيان. دابا غادي ندوزو ان ميثود باش كنحسبو لي زانتيغرال. دونك عندنا انتيغراسيون باغ شونجمون دو فاريابل. دونك ديجا الناس اللي كانوا يشوفوا فيزيك دونك ديجا استخدموها في البكالوريا غير ما خدموش بها بزاف وصافي. Donc, غادي ناخدو un théorème, soit f une fonction définie sur l'intervalle fermé AB dans R continue, et soit G une fonction de classe C1 définie sur l'intervalle alpha bêta dans AB. Alors, بحيث أن جي alpha يعني l'image alpha par la fonction G est égale à A و l'image de bêta par G est égale à B. مزيان. Alors دابا حنا خصنا الهدف ديالنا هو أننا نحسبو l'intégrale de AB f de x dx. مزيان. B الشباب شكون هي؟ B هي جي دو بيتا. مزيان. وشكون هي أ هي جي دو ألفا. دونك هنايا كان واحد المشكل أن هاد أ خصنا نعوضوها بألفا. صافي. مزيان. دونك نعطيني جي دو بيتا جي دو ألفا اف دو إكس دي إكس. دونك من هنا لهنا مكاينش شي مشكل. صافي. دونك كيبقى لنا البروبليم هو من هنا لهنا. صافي. ألوغ هادشي هذا اش غادي يساوي؟ هو الانتقال ألفا بيتا اف دو جي تي جي بريم دو تي دي تي. ألوغ هنا شنو عملنا باش دوزنا لهنا لهنا؟ دونك عملنا لا ترانسفورماسيون إكس إيكال جي تي. يعني أن هاد إكس وضعناها باش وضعنا هي واحد فونكسيون جي تي. صافي. مزيان. واللي هي هادي. Donc s'appelle le changement de variable en fonction des trois substitutions suivantes. يعني أول حاجة كنوضعو ديك إكس لا فونكسيون جي اللي اخترنا حنايا. دونك أول حاجة نوضعو إكس كتساوي جي تي. أبخي دي إكس يكون كيساوي لا ديريفي جي بارابور ا تي. صافي. وموراها كنبدلو هاد لي بورن هادو. دونك القضية هنايا ساهلة ماشي شي حاجة. Donc, غادي نشوفو هنا واحد ان exercice calculer l'intégrale de 0 pi sur 4 tangente dt. Alors عندنا الطونجونت اش كيساوي؟ هو السينوس لا كوسينوس. دونك هنا غادي نحتاجو واحد اللعيبه د الناقص. دونك غادي نبداو من الاول ان غنعتبرو ناقص حيت حنا كنعرفو الناقص مضروب في ناقص زائد. دونك غنعملو هنا ناقص وهنا ناقص بحال ما عملنا والو. مزيان. دونك هنا نخسرو حنايا الفونكسيون اللي غادي نعملو بها شونجمون دو فاريابل. باغ اكزومبل غادي نوضعو اكس كتساوي الكوسينوس دو تي. يعني ان هاد الكوسينوس دو تي غادي نوضعها هي كتساوي اكس. مزيان. دونك المرحله الثانيه خصنا نعملو دا ديريفي. يعني ان دي اكس اش كتساوي لا ديريفي الكوسينوس اللي هو ناقص سينوس تي دي تي. مزيان. دونك نيش غادي يعطينا لانتيغرال دو 0 بي سور 4 طونجونت تي دي تي. قلنا شباب ان دي اكس. دونك دابا اول حاجه شنو خصنا نبدلو خصنا نبدلو هذا فاهم. دونك خصنا نزولو هاد دي تي. صافي. دونك لاحظوا معايا هنايا ان سينوس دو تي دي تي اش كتساوي؟ هادي كامله ناقص سينوس تي دي تي اش كتساوي؟ هادي كامله هادي كتساوي هي دي اكس. دونك غادي نشبر هادي وغادي نعوضها باش بالدي اكس. دونك نعمل جوج ديال دي اكس. المشكل في الكتابه صافي. دونك زول واحد دي اكس. صافي. المشكل في الكتابه. مزيان. قلنا اذا هاد ناقص سينوس تي دي تي اش كتساوي دي اكس. حنا زولناها. والكوسينوس شكون هي؟ دابا حنا خصنا نرجعو كلشي بدالة اكس. والكوسينوس شكون هو؟ كوسينوس ديال تي شنو ضاعتها؟ هي اكس. نعم مشينا هذا غادي نرجعو اكس. مزيان. دابا شنو غادي يبقاو لي؟ اخر مرحله هي لي بون. يعني غادي نزول هاد بي سور 4 وهاد زيرو. مزيان. اذا انا عندي اكس اش كيساوي؟ يعني ان عفوا ان في هاد اللحظه هادي
انا عندي تي، يعني هنا عندي الفاريابل ديالي شكون هو تي، اذا هاد تي كياخذ القيمه بي سور 4 كياخذ القيمه زيرو، وبالتالي انا عندي دابا هنايا الفاريابل ديالي هو اكس، اذا دابا اكس اين قيمه يبدا ياخذهم، هو ياخذ القيمه الكوسينوس دي بي سور 4، حيت اصلا هنايا تي كتساوي بي سور 4، وبالتالي غادي نحسب الكوسينوس دي بي سور 4 باش غادي تعطيني ديك اكس ديالي صافي. دونك كوسينوس بي سور 4 هي جذر جوج على جوج، مزيان. ودابا عاود باش نحصل عاوتاني على اكس اللي نتحس، الو غادي نمشي هنا عندي تي كتاخذ القيمه زيرو، دونك غادي نمشي لهاد الكوسينوس غنعاود تي بزيرو، دونك عطيني الكوسينوس ديال زيرو، دونك عطيني هي الواحد، يعني اكس ياخذ القيمه ديال واحد، مزيان. دونك هنا الشباب شكون اللي كيعطيني واحد على اكس؟ الوغ الداله الاصليه لواحد على اكس شكون هي؟ الالين دو اكس صافي، منعي من جذر جوج على جوج حتى واحد صافي، وبالتالي غادي يعطيني دوكا حنا كنعرفوا الالين ديال واحد كتساوي زيرو، يعني غادي يعطيني ناقص الين جذر جوج على جوج. دونك لي هنايا واضح، غير ردوا بلا شباب لي بون بزاف د الطلبه ما كيبدلوش لي بون، يعني كيهمنا هاد الشوزمون دو فاريابل ديالهم، ولكن ما كيبدلوش هاد لي بونات، دونك تما مشكل صافي. مزيان دابا غادي ندوزو ان بروبوزيسيون soit un réel strictement positif et soit if une fonction continue sur l'intervalle fermé moins a. Alors إلا كانت f est paire يعني f واحد الدالة زوجية، alors l'intégrale de f de t dt من moins a حتى a كيساوي هو جوج l'intégrale من 0 a f de t dt. إلا كانت f est impaire ديك اللحظة كيكون هاد الانتيغرال كيساوي زيرو صافي. دونك إلا صادفتو نتوما شي فونكسيون paire أولا impaire فهاد وخصكم تحسبوا الانتيغرال ديال موان مثلا نفترضوا ان هو مثلا 3 ولا 4 ولا 5، دونك صادفتوا هادي، دونك الا كانت بيغ دونك غتحسبها بهاد الطريقه نتعوض هذيك القيمه، ولا كانت امبيغ دونك بلا ما تعذب راسك، دونك نيشان نوطيلا كتساوي زيرو صافي. مزيان دابا غادي نشوفوا واحد الميثود اخرى اللي هي انتيغراسيون باغ بارتي، وتا هي كذلك شفتوها في البكالوريا. Alors je vois un théorème soit f et j deux fonctions de classe C1 c'est-à-dire ان la fonction f et j continue ou dérivable ou la dérivée qui connaît continue مزيان sur l'intervalle AB. alors دونك هذه كيفاش كتكون الانتيغرال ديالها سو لا فورم الانتيغرال فونكسيون واحد لا فونكسيون اخرى ولكن بلا ديريفي ديالها صافي. الوغ فهاد اللحظه هادي الا كانت عندي واحد الفونكسيون اف مضروبه في لا ديريفي ديال فونكسيون، دونك عطيني يعني الاصليه د اف اصليه د جي من ا ل بي ناقص الانتيغرال عاود هاد اف اللي كانت بلا ديريفي كنولي على ديريفي، وهاد جي اللي بديريفي كنزول هاديك ديريفي وكنزل هنا صافي. دونك اي فونكسيون اي دو فونكسيون دو كلاس سي 1 وكيكون انتيغرال سو لا فورم هادي، دونك غنستخدمو هاد لا فورميل ديريكت صافي. مزيان غادي نستخدم حنايا مثلا في هاد الاكزيرسيس كالكول لانتيغرال دو 1 اكس الين دو تي دي تي. الوغ كيما كتعرفوا في البكالوريا دونك باش نخسروا حنايا شكون هي الاصليه وشكون هي المشتقه، دونك كنخدموا حنايا لا فورميل البيس يعني قاعده البيس، دونك البيس. الوغ هاد البيس كيفاش القضيه ديالها؟ دونك هذا غير تذكير وصافي. الوغ بالنسبه ل كنقصدو بها ارك كوسينوس ارك طونجونت ارك شكون نسينا ارك كوسينوس ارك سينوس ارك طونجونت. بالنسبه ل ال كنقصدو بها ال، بالنسبه ل بي لي بولينوم او اكسبونونسيال و اس كنقص سينوس كوسينوس طونجونت صافي. مزيان الوغ اللي كيسبق الاولاني في هذا الترتيب هذا دونك كنعطيوه هو الداله الاصليه، يعني ان كنعطيو هو ديك اف صافي، واللي كيجي الثاني هو اللي كنعطيو له ديك جي بخي صافي. مزيان دونك ناخذ حنايا على سبيل المثال عندنا الالين. الوغ الالين يمكن نعتبر ان الالين مضروب في واحد، يعني ان الالين د تي يمكن نعتبروه بحال مضروب في الواحد في العدد الواحد صافي. واحد كاين بولينوم صافي، والالين راه كاين راه هو هاد ال، دونك هذا هو اللي كنرمزو له بي وهذا هو اللي كنرمزو له ال. اذا شكون اللي كيسبق هو الالين، وبالتالي الالين هو اللي غنعتبروه اف، ولكن هاد واحد هو بولينوم دونك هو اللي غادي نعتبروه ديك الجي بريم صافي. يعني ان واحد خصنا نكتبوه على شكل ديريفي دون فونكسيون صافي، يعني ان كيتكتب على شكل لا ديريفي دو تي، حيت الا عملنا لا ديريفي دو تي غادي يعطيني الواحد، وبالتالي دونك شكون الجي ديالي في هاد اللحظه؟ الجي ديالي في هاد اللحظه هي تي صافي. يعني شباب ان هنا يعطيني الالين دو تي دونك واحد قلنا نعبروا عليه بلا ديريفي اللي غادي يعطينا لا ديريفي دو تي. مزيان دونك غنخدموا لا فورمول ديالنا اللي هي الالين يعني الاصل الالين مضروبه في تي من واحد اكس موان لانتيغرال عاود الالين كان بلا ديريفي غادي نعملو لا ديريفي وغادي نضربو في هادي تي. مزيان دونك هنا يا شباب دونك كنعرف حنا الالين في واحد كيكون كيساوي زيرو، هنا يبقى لي هنا اكس الين دو اكس
مزيان ناقص دونك لا ديريفي ديال إيلين اللي هو واحد على تي، وغادي تضرب في هاد تي اللي عندي هنايا، دونك غادي يبقى لي الواحد، وهنايا هنايا الدالة الأصلية ديال واحد هي تي صافي. دونك تي عاوز من واحد لإكس اللي غادي تعطيني موان إكس بلوز أ صافي مزيان. دونك هادي هي انتيغراسيون باغ بارتي. دابا غادي ندوزو دونك هاد الفقرة هادي تري امبورطون هادي لانتيغراسيون دي فونكسيون راسيونيل. دونك هاد الفقرة هادي ما شفتوها في البكالوريا وليت ما خدمتوش بها بزاف دونك مشفتيش في حالة شفتو واحد البارتي بحالها وصافي. Alors, pour intégrer une fonction rationnelle de la forme Px sur Qx, بحيث P ou Q sont deux polynômes réels, on effectue la décomposition en fractions rationnelles, en fractions simples, et puis on intègre chaque élément obtenu, c'est-à-dire la partie entière, les éléments de première espèce et des secondes espèces suivantes. مثلا ناخذ هنا l'intégrale de واحد على x moins 1 à la puissance n dx. دونك هنا غاديستينغي ليك يعني باش نحسب انا الانتيغرال ديال هاد فراكسيون راسيونيل، دونك غنديستينغي ليك يعني غادي هاد n الا كان كياخد القيمه د واحد دونك حاجه اخرى، ولا كان كياخد القيمه كيخالف واحد او حاجه اخرى. مثلا الا كان n كيساوي لواحد عطيني الانتيغرال د واحد على x ناقص 1 مزيان، وهذه هي اللي كتجيني على شكل u بريم على u، وبالتالي هذه اللي كتعطيني الين لا فالور ابسولي ديال ديك u اللي هي x موان صافي بلس ان كونستانت مزيان. دابا بحال الا كان n كيخالف الواحد دونك في ديك اللحظه غادي تخدم لا فورمول ديالك اللي هي f بريم f اس n صافي اولا f اس الفا صافي مزيان. دونك غادي تعطيني موان 1 sur n moins 1 x moins 1 à la puissance n moins 1 plus constant. دونك الى صادفتي هاد النوع هذا لي زانتيغرال دونك عندك جوج الاحتمالات على حسب ديك مزيان. دابا غادي ندوزو لواحد النوع اخر اللي كيكون لانتيغرال بيتا اكس بلس غاما يعني ان بولينوم دو دوغري 1 sur polynôme de degré 2 à la puissance n صافي مزيان. دونك في هاد اللحظه هادي دونك عندك ثلاثه الاحتمالات، يعني ان هاد اكس اس 2 زائد بي اكس زائد سي دونك غنمشي نحسب لا دلتا غادي تجبرها. دونك عندك جوج ديال الحالات مع بعضهم، يعني ان دلتا اكبر او يساوي الزيرو دونك تما مكيكونش عندنا بروبليم. كيكون عندنا البروبليم فقط هي فاش كيكون دلتا هذا انفيريور ستريكتومون من الزيرو، يعني ما كيكونش عنده واحد الحل في ار. وبالتالي شنو كنعملو دونك اول مرحله هاد البولينوم اكس اس 2 زائد بي اكس زائد سي كنرجعوها سو فورم كانونيك، يعني هي اللي كنتو شفتوها في جذر مشترك الشكل القانوني صافي. الشكل القانوني شنو الشكل القانوني؟ هو يعني ان الحدوديه الدرجه الثانيه كنكتبوها على شكل اكس ناقص شي عدد اس 2 زائد شي عدد اس 2 بحيث هذا العدد هذا كيكون كيخالف زيرو. هذا هو الشكل القانوني يعني لا فورم كانوني مزيان. وموراها المرحله الثانيه كنعملو واحد شونجمون دو فاريابل، يعني كنوضعو اكس كتساوي هاد بي زائد كيو تي يعني اللي متحدد اس 2 في تي، يعني نتوما ديما الشباب هاد اكس اس 2 زائد بي اكس زائد سي حاول تكتب هذا الشكل ديال هذا يعني اكس ناقص شي عدد. ربما الا كان عندك هنايا صادفتي مثلا اكس زائد شي عدد ديك العدد راه ماشي هو بي، راه خصك تخرج منه واحد الناقص عاد تعمل واحد الناقص اخر صافي. دونك هذه في لي زيكزيرسيس غادي تبان مزيان. المرحله الثانيه كنعملو شونجمون دو فاريابل، كنعملو اكس كتساوي هاد بي زائد هاد كيو مضروبه في تي، وموراها كنعاودو يعني ان هاد الانتيغرال هذا كيساوي قلنا الشباب دونك هادي خصها تكتب دونك هادي كتبان مزيان. دونك لاحظوا معايا هنايا مثلا كنشوفو هيدا عاد نرجعو ليه. دونك مثلا شباب هنايا عندنا اكس اس 2 زائد بي اكس زائد سي. الوغ هاد اكس اس 2 زائد بي اكس زائد سي شكون هي؟ هي اكس ناقص بي او كاري بلس كيو او كاري مزيان. وهاد اكس ناقص بي شكون هي؟ رجع نشوجمون دو فاريابل، هاد بي غادي تجيب لها الطرف اخر غادي ديك هي اكس ناقص بي غادي ترجع هي كيو تي صافي، يعني ان هذا غادي يرجع هو كيو تي او كاري اللي هي كيو او كاري تي او كاري، يعني ان هنايا ان هذا كامل شنو غادي يخرج منه؟ غادي يخرج كيو او كاري تي او كاري زائد هاد كيو او كاري اس ان صافي. دونك هادشي هذا كامل غادي يخرج منه هادشي هذا، يعني ان هنايا غادي نعملو كيو او كاري وغادي تخرج غادي تعطيني جوج ان. علاش؟ حيت غتخرج كيو او كاري مع هاد ان غترجع جوج ان،
فاش مضروبة في تي أو كاري، وهنا خدينا كي أو كاري تبقى لي واحد على بويسونس فين، يعني أن تبقى لي تي أو كاري زائد واحد أس إن، وهاد الشي هاد كي أو كاري غادي ندخلها في هاد بيتا بخيم. هاد بيتا بخيم عملنا فيها لي كونستون لي عندنا كاملين صافي، أي كونستون يخرج لي هنايا غادي نعملو في هاد بي بخيم صافي مزيان. إذا غتبقى لينا تي أو كاري زائد واحد أس إن، أو كذلك هنا غير هنا شنو عملنا، أن هاد إكس عاوز عوضناها ببي زائد كيو تي صافي. فاش عوضنا جمعنا لي كونستون مع بعضهم، مورا ديك لي كونستون لي يعني ديك العدد اللي مضروب في تي دخلنا في هاد البيتا بخيم، عاود لي كونستون لي شاطونا عملناهم في غاما بخيم صافي. هادشي هذا اللي كان. موراها غادي نوضعو اي ان اللي هو لانتيغرال دو واحد لا تي أو كاري بلوس ان على بويسونس ان، و جي ان اللي هو لانتيغرال دو تي لا تي أو كاري بلوس ان على بويسونس ان اللي هو هذا مزيان. دابا غادي نحسبو جي ان ونحسبو اي. الوغ بالنسبة لجي ان القضية ديالو غتكون ساهلة، يعني لاحظ معايا أن هذا كيتكتب على شكل اف بخيم أولا او بريم ولا او أس ان. يعني بحال مثلا لا ديريفي دي تي أو كاري زائد واحد شكون هو كيعطيني جوج تي، أنا عندي تي ناي دونك غادي نضرب في واحد جوج وغادي نقسم على جوج، وبالتالي إلا كان هنايا ان كيخالف الواحد دونك غادي يعطيني هادشي هذا صافي. دونك عفوا إلا كان هنايا ان كتساوي الواحد دونك غادي يعطيني نيشان إيلين، دونك غادي يعطيني نيشان إيلين. أما إلا كان هاد ان كيخالف الواحد دونك غادي يعطيني على شكل اف بخيم في اف أس ألفا صافي، وغادي نخدم لا فورمول ديالي مزيان. دونك جي ان القضية ديالها واضحة. دابا غادي ندوز الشباب هنايا، غادي ندوز دابا لهاد اي ان. غير هاد اي ان عاملة بحال واحد السويد، بحال واحد المتتالية. يعني مثلا إلا بغيت أنا اي ان خصني نكون أنا حاسب اي ان موانزة، بحال مثلا إلا بغيت أنا اي 100 خصني نكون أنا حاسب اي 99، إلا بغيت أنا اي 5 خصني ضروري ما نكون حاسب اي 4 إكسيتيرا. مثلا حنايا في اي ان غادي ناخدو ان كتساوي واحد، إلا كانت ان كتساوي لواحد هنايا اش غادي تعطيني، دونك هنايا تلاحظوا نيشان أن هي لانتيغرال دونك اي كتساوي واحد الوغ غادي تعطيني نيشان واحد على تي أو كاري زائد واحد، وهذا هو الأخ طونجون تاع الأصلي، هذا هو أخ طونجون مزيان. دابا غادي ندوزو اي ان زائد واحد، دونك غادي نحدو اي ان زائد واحد انطلاقا من اي ان، يعني غنستخدمو اي ان ولكن غنستخدمو ميثود ديال لانتيغراسيون باغ بارتي صافي. يعني ناخدو عندنا اي ان كتساوي لانتيغرال دو واحد على تي أو كاري زائد واحد أس ان دي تي، هادي اش كتساوي. دونك هنايا عندنا بحال غنقولو نعتبرو هادي مضروبة في الواحد، والواحد لا ديريفي ديالو هو ياش يعني لا ديريفي ديال تي اش كتساوي هي الواحد صافي. دونك من هنا لهنا راه ما عملنا والو مزيان. دابا نخدمو انتيغراسيون باغ بارتي، يعني غادي تعطيني هذا مضروبة في التي مزيان، وموراها ياش موراها واش غادي تعطيني لا ديريفي د هذا مضروب في التي، يعني عطيني ناقص لا ديريفي د هذا مضروب في التي، واللي غادي يعطيني جوج ان لانتيغرال تي أو كاري على تي أو كاري زائد واحد أس ان زائد واحد. القضية دابا مزيان واخا هذا يبقى في البلاصة ديالو، هاد جوج ان تبقى في البلاصة ديالها. دونك غير هنايا خصكم تلاحظوا ان واحد الحاجة، ان تي أو كاري غادي نزيدها واحد وغادي نقص واحد، علاش فاش غادي نزيد زائد واحد غادي نختزل تي أو كاري بلوس ان مع هذا اللي تحت، يعني غادي نزيد واحد ومورا غادي نفرق وغادي نقص واحد بحال ما عملت والو. ابخي تي أو كاري بلوس ان غادي تختزل مع هذا، يعني غادي يمشي هادو واحد غيبقى لي غير واحد لا تي أو كاري زائد واحد أس ان، وهادي شكون هي اي ان مزيان. وهنايا عاوتاني فين كتفكركم، هادي كتفكركم هي في اي ان زائد واحد، يعني بحال اللي عملنا هنايا ان زائد واحد دونك هنا تكون ان زائد واحد صافي، اي ان زائد واحد مزيان. وبالتالي دابا غنستخرجو قيمة اي ان زائد واحد، يعني ان هاد جوج ان غادي نضربوها في اي ان، وهاد جوج ان غنضربوها في ناقص اي ان زائد واحد. ابخي ديك جوج ان ناقص يعني ناقص جوج ان زائد واحد غادي نجيبوها من هاد الطرف هذا، وهاد اي ان غادي نجيبوها من هاد الطرف هذا، وبالتالي عطيني جوج ان اي ان زائد واحد كتساوي جوج ان ناقص واحد اي ان زائد هادشي هذا صافي. دابا غنستخرجو قيمة اي ان، يعني غادي نقسمو على جوج ان تحت وغنقسمو هنا، يعني غادي تعطيني اي ان بلوس ان كتساوي جوج ان موان ان سور دوز ان في اي ان زائد واحد على جوج ان عاوز في التكامل في تي على تي أو كاري بلوس ان على بويسونس مزيان. وقلنا شكون هي اي واحد هي الاخ طونجون دو تي بلوس كونست صافي شباب. دونك هادشي هذا اللي كاينه. غادي ندوزو واحد اكزرسيس باش نفهمو هادشي هذا مزيان. دونك الشباب واحد الملاحظه هو ان هادي كتعطى في لي زيكزام، يعني بعض هاد الديمونستراسيون اللي كيتحط في لي زيكزاما، وغالبا حنا في الخدمه ديالنا فاش كنجيو نخرجو لي زيكزرسيس دوك كتبعوا هاد المراحل هادو، يعني هادشي هذا ضروري ما خصك كنتي عارفه، هاد المراحل اللي كندوزو منهم كاملين صافي.
وربما تقدر تحط لك نهار الامتحان نفسه، يعني يقول لك مثلا اعطيني اي انفلوزيون بدلاله اي، نعطيك هاد لانتيغرال هذا. عرفتي الشباب؟ مزيان. دابا غادي ندوزو حنايا هاد اكزرسيس كالكولي لانتيغرال اكس على بويسونس 3 بلس 1 سور اكس او كاري موان اكس موان 2 دي اكس. مزيان. دونك فاش تشوفو هنايا الدوغري ديال الفوق اكثر من الدوغري ديال التحت، ديما عملو لا ديفيزيون اكليدير، يعني القسمة الإقليدية لهذا على هذا وشوفو اش غادي يخرج. دونك غادي نعملو القسمة الإقليدية لهذا على هذا، دونك غادي تعطيني إكس أس 3 زائد 1 كتكتب بشكل إكس زائد 1 في إكس أس 2 ناقص إكس ناقص 2 زائد هاد لو غيست اللي هو 3 إكس زائد 3. أبخي دونك هاد إكس أس 3 زائد 1 نعوضها بهاد الشي هذا ونقسمو على هاد الشي هذا، دونك هادي غادي تختزل وكتبقى لي إكس زائد 1، وهنا تبقى لي 3 إكس زائد 3 على إكس أس 2 ناقص إكس ناقص 2. مزيان. دونك غنمشي نحسب هاد الدلتا هذا، الدلتا ديال إكس أس 2 ناقص إكس ناقص 2. دونك غادي نجبرها بوزيتيف وعندها جوج د الحلول، عندها ناقص 1 و 2، وبالتالي هنايا غادي تعطيني 3 إكس زائد 3، وهادي اش غادي تعطيني؟ غادي تعطيني إكس زائد 1 إكس ناقص 2. مزيان. دونك لاحظ معايا أنني إلا عملت هنا بثلاثة، دونك غادي تعطيك إي 3 مضروبة في إكس زائد 1، دونك غنختزلها مع هاد إكس زائد 1 تبقى لي 3 على إكس ناقص 2. أبخي لانتيغرال هذا هو لانتيغرال هذا زائد لانتيغرال هذا زائد لانتيغرال هذا. بالنسبة لإكس هو إكس أس 2 على 2، بالنسبة للدالة الأصلية لواحد هي إكس، وبالنسبة للدالة الأصلية هذا هو 3 مضروبة في إلين إكس ناقص 2، ومن لا فالور الأبسولي د إكس ناقص 2. صافي. دونك تخي فاصل بكل سهولة. مزيان.